الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. أيها الملك السماوي المعزي روح الحق الحاضر في كل زمان ومكان المالئ الكل كنز الصالحات ورازق الحياة هلما واسكن فينا وطهرنا من كل دنس وخلص أيها الصالح نفوسنا. قدوس الله قدوس الله قدوس قوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. قدوس الله قدوس قوي قدوس الذي لا يموت ارحمنا. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين أمين. أيها الثالوث القدوس ارحمنا. يا رب اغفر خطايانا. يا سيد تجاوز عن سيئاتنا. يا قدوس اطلع واشفي أمراضنا من أجل اسمك. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين أمين. أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك ليأتي ملكوتك لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا الجوهري أعطنا اليوم واترك لنا ما علينا كما نترك نحن لمن لنا عليه ولا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير. لأن لك الملك والقدرة والمجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين. آمين. يا رب ارحم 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 يا رب ارحم. هلموا نجد ونركع للمسيح. هلموا لنجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا. هلموا لنجد ونركع للمسيح هذا هو ملكنا وربنا وإلهنا. إذ دعوت استجبت لي يا إله بري في الحزن فرجت لي ترأف علي واستمع صلاتي. يا بني البشر حتى متى أنتم ثقيلو القلوب لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب. فاعلموا أن الرب قد جعل صفيه عجباً. الرب يستمع لي إذا دعوت إليه. اغضبوا ولا تخطئوا والذي تقولونه في قلوبكم تندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة الصدق وتوكلوا على الرب. كثيرون يقولون من يرينا الخيرات. قد ارتسم علينا نور وجهك يا رب أعطيت سرورا في قلبي. من ثمرة حنطتهم وخمرهم وزيتهم قد كثروا فبالسلامة أرقد وأنام معا لأنك أنت يا رب أسكنتني متوحدا على الرجاء. يا رب لا بغضبك توبخني ولا برجزك تؤدبني. ارحمني يا رب فإني ضعيف. اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا. وأنت يا رب فإلى متى؟ عد يا رب ونجي نفسي. خلصني لأجل رحمتك فإنه ليس في الموت من يذكرك وهل في الجحيم من يعترف لك. قد تعبت في تنهدي أحم في كل ليلة سريري وبدموعي أبل فراشي. تعكرت من الغيظ عيناي عتقت في جميع أعدائي. بعدوا عني يا جميع فاعلي الإثم فأن الرب قد سمع صوت بكائي. سمع الرب تضرعي الرب تقبل صلاتي. فليخزى ويضطرب جميع أعدائي وليعودوا ويخزوا جدا سريعا. إلى متى يا رب تنساني إلى الانقضاء؟ حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أضع الأفكار في نفسي والأوجاع في قلبي نهارا وليلا؟ إلى متى يترفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي أيها الرب إلهي. أنر عيني لئلا أنام إلى الموت لئلا يقول عدوي قد قويت عليه. الذين يحزنوني يبتهجون إذا زللت أما أنا فعلى رحمتك توكلت. يبتهج قلبي بخلاصك أسبح الرب المحسن إلي وأرتل لاسم الرب العلي. انظر إلي واستجب لي أيها الرب إلهي. أنر عيني لئلا أنام إلى الموت لئلا يقول عدوي قد قويت عليه. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين أمين. هللويا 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 المجد لك يا الله. هللويا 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 المجد لك يا الله. هللويا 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 المجد لك يا الله. المجد للآب والابن والروح القدس.
الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، أمين. إليك يا رب رفعت نفسي، إلهي عليك توكلت، فلا أخزى إلى الأبد ولا يتضاحك علي أعدائي، فإن جميع الذين يرجونك لا يخزون. ليخزى الأسمة باطلا، عرفني يا رب طرقك وسبلك، علمني، اهدني إلى حقك وعلمني، فإنك أنت إلهي ومخلصي، وغياك رجوت النهار كله. أذكر رأفاتك يا رب ومراحمك، فإنها منذ الأزل هي. خطايا شبابي وجهلي لا تذكرها، لكن على حسب رحمتك اذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب. الرب صالح ومستقيم، لذلك يضع ناموسا للخاطئين في الطريق، يهدي الودعاء بالحكم، يعلم الودعين طرقه. كل طرق الرب رحمة وحق للذين يلتمسون عهده وشهاداته. من أجل اسمك اغفر خطيئتي، فإنها كثيرة. من هو الإنسان الذي يخاف الرب؟ يضع له ناموسا في الطريق الذي اختاره. نفسه في الخيرات تسكن، ونسله يرث الأرض. الرب عز لأتقيائه، ولهم يعلن عهده. عيناي إلى الرب في كل حين، لأنه يجتذب من الفخ رجلي. انظر إلي وارحمني، فإني وحيد وفقير أنا. أحزان قلبي قد كثرت، فأخرجني من شدائدي. انظر إلى تواضعي وتعبي، واغفر جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي، فإنهم قد كثروا، وبغتة جور أبغضوني. أحفظ نفسي ونجني، لا أخزى، فإني عليك توكلت. الودعاء والمستقيمون لصقوا بي، لأني إياك رجوت يا رب. أنقذ يا الله إسرائيل من كل أحزانه. عليك يا رب توكلت، فلا أخزى إلى الأبد. بعدلك نجني وأنقذني، أمل إلي مسمعك وأنقذني سريعا. كن لي إلها عاضدا وبيت ملجأ لتخلصني، فإنك أنت عزي وملجئي، ولأجل اسمك تهدني وتعولني، تخرجني من هذا الفخ الذي أخفوه لي، لأنك أنت يا رب ناصري. في يديك أستودع روحي، ولقد افتديتني أيها الرب إله الحق. إنك أبغضت الذين يحفظون الأباطيل الكاذبة، وأنا على الرب توكلت. أفرح وأبتهج برحمتك، لأنك نظرت إلى تواضعي وخلصت من الشدائد نفسي، ولم تحبسني في أيدي الأعداء، بل أقمت في الساعة رجلي. ارحمني يا رب، فإني حزين وقد اضطربت بالغيظ عيناي ونفسي وبطني، لأن حياتي قد فنيت بالأوجاع وأعوامي بالتنهد. ضعفت بالمسكنة قوتي واضطربت عظامي، صرت عارا عند جميع أعدائي ولجيراني جدا، وفزعا لمعارفي، والذين رأوني هربوا عني خارجا. نسيت مثل الميت من القلب، أصبحت كإناء هالك، لأني سمعت المذمة من كثيرين يسكنون حولي، وفي مؤامرتهم علي جميعا عزموا علي أخذ نفسي. وأنا عليك يا رب توكلت، قلت إنك إلهي وفي يديك آجالي. أنقذني من أيدي أعدائي ومن الذين يضطهدونني. أظهر وجهك على عبدك وخلصني برحمتك. يا رب لا أخزى، فإني دعوت، بل يخزى المنافقون ويهبط إلى الجحيم. والتصر خرساء الشفاه الغاشة المتكلمة على الصديق بالإثم والكبرياء والاحتكار. ما أعظم كثرة صلاحك يا رب، الذي ادخرته للذين يتقونك. صنعته للمتكلين عليك تجاه بني البشر. إنك تسترهم في ستر وجهك من عربسة الناس، تظللهم في مظلة من مقاومة الألسنة. تبارك الرب، فإنه عجب رحمته في مدينة حصينة. وأنا قلت في جزعي، إني قد ألقيت من أمام عينيك، فلذلك سمعت صوت تضرعي. صرخت إليك، أحب الرب يا جميع أبراره، فإن الرب يبتغي الحق ويجازي الذين يعملون الكبرياء بأفراط. تشجعوا والتقوى قلوبكم يا جميع المتوكلين على الرب. يسكن يقول للرب، هو ناصري وملجئي، هو إلهي فعليه أتوكل، لأنه ينقذك من فخ الصيادين ومن القول المضطرب. بمنكبيه يضللك وتحت أجنحته تلتجئ، بسلاح يحوط بك حقه، فلا تخشى من خوف ليلي، ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمة، ولا من وقعة وشيطان نصف النهار. يسقط عن جانبيك ألوف وربوات عن يمينك، وأما إليك فلا يقتربون. ولتنظرهم بعينيك وتعاين مجازات الخطأة،
لأنك أنت يا رب رجائي جعلت العلي ملجأك، لا يقترب إليك شر وضربة لا تدنو من مسكنك، لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في جميع طرقك، وعلى الأيدي يرفعونك لئلا تعثر بحجر رجلك، وعلى الأفعى وملك الحياة تطأ وتدوس الأسد والتنين، لأنه علي اتكل فأنجيه وأستره لأنه عرف اسمي، يصرخ إلي فأستجيب له، معه أنا في الحزن فأنقذه وأمجده طول الأيام وأملأه وأريه خلاصي. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. هللويا هللويا هللويا، المجد لك يا الله. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين. مسلط الرئيس السلام.
لقد عمرت النهار أشكرك يا رب وأسألك أن تهب العشية مع الليلة بغير خطيئة يا مخلص وخلصني. إذ قد عبرت النهار أمجدك أيها السيد وأطلب منك يا مخلص أن تمنحني العشية مع الليلة غير مشككة وخلصني. الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين أمين. إذ قد عبرت النهار أسبحك يا قدوس وأطلب منك أن تهب لي العشية مع الليلة غير مغتالة يا مخلص وخلصني. الكل خالق السماء والأرض كل ما يرى وما لا يرى وبرب واحد يسوع المسيح ابن الله الوحيد المولود من الآب قبل كل الدهور نور من نور إله حق من إله حق مولود غير مخلوق مساو للآب في الجوهر الذي به كان كل شيء الذي من أجلنا نحن البشر ومن أجل خلاصنا نزل من السماء وتجسد من الروح القدس ومن مريم العذراء وتأنس وصلب عنا على عهد بيلاطس البنطي وتألم وقبر وقام في اليوم الثالث على ما في الكتب وصعد إلى السماء وجلس عن يمين الآب وأيضا يأتي بمجد ليدين الأحياء والأموات الذي لا فناء لملكه وبالروح القدس الرب المحيي المنبثق من الآب الذي هو مع الآب والابن مسجود له مجد الناطق بالأنبياء وبكنيسة واحدة جامعة مقدسة رسولية وأعترف بمعمودية واحدة لمغفرة الخطايا وأترجى قيامة الموتى والحياة في الدهر الآتي آمين. أيتها السيدة الكل يقدسها والدة الإله تشفعي بنا نحن الخطأ. أيتها السيدة الكل يقدسها والدة الإله تشفعي بنا نحن الخطأ. أيتها السيدة الكل يقدسها والدة الإله تشفعي بنا نحن الخطأ.
يخفو عدم رقاد أعداء الذين لا يرون، وضعف جسد الشقي قد علمته يا خالقي، فلذلك أستودع روحي في يديك، فاسترني بأجنحة صلاحك لئلا أنام إلى الوفاة، وأنر عيني العقليتين بتنعم أقوالك الإلهية، وأنهضني في وقت موافق إلى تمجيدك بما أنك صالح ومحب للبشر. انظر إلي وارحمني. يا رب إن مداينتك لمرهوبة، إذ يكون الملائكة واقفين والناس محشورين والكتب تفتح والأعمال تكشف والأفكار تستفحص، فأية مداينة تكون مداينتي أنا المضبوطة بالخطايا؟ من يطفئ لهيب النار عني؟ من يضيء ظلمتي؟ إن لم ترحمني أنت يا رب بما أنك محب للبشر. المجد للآب والابن والروح القدس. دموعا أعطني يا الله كما أعطيت قديما المرأة الخاطئة، واجعلني مستحقا أن أبل قدميك اللتين اعتقتاني من طريق الضلالة، وأقدم لك طيبا ذكيا الرائحة، عيشة نقية مقتناة بالتوبة، حتى أسمع أنا أيضا صوتك الحسن، إيمانك خلصك، أمضي بسلام الآن وكل آن وإلى دهر الداهرين، آمين. يا والدة الإله، إذ قد حويت الثقة بك التي لا تخذل فسأخلص، وإذ أحرزت نصرتك يا كلية الطهارة فلا أخشى، فأطرد أعدائي وأهزمهم متخذا سترك وحده كالدرع، وأهتف إليك متضرعا إلى معونتك الكلي اقتدارها، فخلصيني أيتها السيدة بشفاعاتك، وأنهضيني من النوم المظلم إلى تمجيدك بقوة ابن الله المتجسد منك. يا رب ارحم، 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 يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آن ولا دهر الداهرين، آمين. يا رب، يا رب، يا من أنقذتنا من كل سهم يطير في النهار، نجنا من كل أمر يسلك في الظلمة، وتقبل رفع أيدينا ذبيحة مسائية، وأهلنا أن نجوز مسافة الليل بلا عيب غير مجربين من المساوئ. أنقذنا من كل اضطراب وجزع يصير لنا من الشياطين، وهب نفوسنا تخشعا وأفكارنا اهتماما للفحص بدينونتك العادلة المرهبة. سمر أجسادنا بخوفك، أمت أعضاءنا التي على الأرض لكي نكون مستنيرين في هدوء النوم أيضا بتأمل أحكامك. أبعد عنا كل تخيل رديء وشهوة ضارة، أقمنا في وقت الصلاة ثابتين في الإيمان وناجحين في وصاياك بمسرة وصلاح ابنك الوحيد الذي أنت معه مبارك ومع روحك الكلي قدسه الصالح والصانع الحياة الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. هلموا نجد ونركع للمسيح، هلموا لنجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا، هلموا لنجد ونركع للمسيح هذا هو ملكنا وربنا وإلهنا. ارحمني يا الله كعظيم رحمتك وكمثل كثرة رأفتك امحو مآثمي، اغسلني كثيرا من إثمي ومن خطيئتي طهرني، فإني أنا عارف بإثمي وخطيئتي أمامي في كل حين. إليك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعت، لكي تصدق في أقوالك وتغلب في محاكمتك. ها أنا ذا بالآثام حبل بي وبالخطايا ولدتني أمي، لأنك قد أحببت الحق وأوضحت لي غوامض حكمتك ومستوراتها. تنضحني بالزوفة فأطهر، تغسلني فأبيض أكثر من الثلج، تسمعني بهجة وسرورا فتبتهج عظامي الذليلة. اصرف وجهك عن خطاياي وامحو كل مآثمي، قلبا نقيا أخلق فيها يا الله، وروحا مستقيما جدد في أحشائي. لا تطرحني من أمام وجهك وروحك القدوس لا تنزعه مني، امنحني بهجة خلاصك وبروح رئاسي عضدني، فأعلم الأثمة طرقك والكفرة إليك يرجعون. أنقذني من الدماء يا الله إله خلاصي، فيبتهج لساني بعدلك. يا رب افتح شفتي فيخبر فمي بتسبحتك، لأنك لو آثرت الذبيحة لكنت الآن أعطي،
لكنك لا تسر بالمحرقات، فالذبيحة لله روح منسحق، القلب المتخشع والمتواضع لا يرذله الله. أصلح يا رب بمسرتك صهيونا ولتبنى أسوار أورشليم، حينئذ تسر بذبيحة العدل قربانا ومحرقات، حينئذ يقربون على مذبحك العجول. أيا رب استمع صلاتي وليبلغ إليك صراخي، لا تصرف وجهك عني في أي يوم أحزن وأمل إلي أذنك، في أي يوم أدعوك استجب لي سريعا، فإن أيامي قد فنيت كالدخان وعظامي اضطرمت كالوقود، دمرت كالعشب ويبس قلبي، لأني ذهلت من عن أكل خبزي، من صوت تنهدي لصق عظمي بلحمي، شابهت الغيهب البرية وصرت مثل البومة في الخربة، سهرت وصرت كالعصفور المنفرد على السطح، النهار كله عيرني أعدائي، والذين يمدحوني كانوا يتحالفون علي، لأني أكلت الرماد مثل الخبز وكنت أمزج شرابي بدموعي، من أمام رجسك وغضبك فإنك رفعتني ثم طرحتني، ومالت أيامك الظل وأنا يبست كالعشب، وأنت يا رب إلى الأبد تدوم، وذكرك إلى جيل فجيل، أنت تقوم فتترأف بصهيونا، لأنه وقت الرأفة عليها، لأن الوقت قد حضر، إن عبيدك قد سروا بحجارتها ويحنون إلى ترابها، وستخشى الأمم اسمك يا رب وكل ملوك الأرض مجدك، لأن الرب يبني صهيونا ويظهر بمجده، قد نظر إلى صلاة المتواضعين ولم يرذل طلبتهم، فليكتب هذا إلى جيل آخر، والشعب الذي يخلق يسبح الرب، إنه قد تطلع من علو قدسه، الرب من السماء أشرف على الجميع، ليسمع تنهد المقيدين، ليحل بني المائتين، حتى يخبر في صهيون باسم الرب وبتسبيحته في أورشليم. عند اجتماع الشعوب جميعا والملوك لكي يعبدوا الرب، أجابه في طريق قوته: أخبرني بقلة أيامي، لا تقبضني في نصف أيامي، فإن سنيك إلى جيل الأجيال. أنت يا رب في البدء أسست الأرض، والسماوات هي صنع يديك، هي تزول وأنت تبقى، وكلها تبلك الثوب وتطويها كالرداء فتتغير، وأنت كما أنت وسنوك لن تفنى، أبناء عبيدك سيسكنون الأرض وذريتهم تستقيم إلى الدهر. أيها الرب الضابط الكل، إله آبائنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب ونسلهم الصديق، يا صانع السماء والأرض وكل عالمهما، يا من قيدت البحر بكلمة أمرك، يا من قفلت اللجة وختمتها باسمك المرهوب المجيد، يا من يرهب الكل ويرتعد من وجه قدرته، لأن عظم جلال مجدك لا يحتمل، وسخطك بالوعيد على الخطأ لا قوام له، ورحمة موعدك لا تحصى ولا يستقصى أثرها، لأنك أنت الرب العلي المتحنن الطويل الأنات والجزيل الرحمة التواب على مساوئ الناس. أنت يا رب على حسب كثرة صلاحك وعدت بالتوبة والغفران للمخطئين إليك، وبكثرة رأفاتك حددت توبة للخلاص، فأنت أيها الرب إله القوات لم تضع التوبة للصديقين لإبراهيم وإسحاق ويعقوب الذين لم يخطئوا إليك فقط، بل وضعت التوبة لي أنا الخاطئ، فإني قد أخطأت أكثر من عدد رمل البحر، قد تكاثرت آثامي يا رب، قد تكاثرت آثامي، ولست أنا بأهل أن أتفرس وأنظر علو السماء من كثرة ظلمي، وأنا منحن بكثرة قيود الحديد لئلا أرفع رأسي، وليست لي راحة لأني أغضبت غضبك والشر قدامك صنعت، إذ لم أصنع مشيئتك ولا حفظت أوامرك، فالآن أحني رقبة قلبي مبتهلاً إلى صلاحك، أخطأت يا رب أخطأت وبآثامي أنا عارف، لكنني أسألك متضرعا اغفر لي يا رب اغفر لي، ولا تهلكني بآثامي ولا إلى الأبد تحقد علي حافظا علي شروري، ولا تسجني في أسافل الأرض، لأنك أنت والله إله التائبين، وفي توضح كل صلاحك، لأني أنا غير مستحق، فتخلصني على حسب كثرة رحماتك، وأسبحك كل حين جميع أيام حياتي، لأن إياك تسبح كل قوات السماوات، ولك المجد إلى دهر الداهرين.
ارحم يا رب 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 ارحم كيري ليسون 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 يا رب ارحم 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 كيري ليسون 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 أيها السيد الإله الآب الضابط الكل والرب الابن الوحيد يسوع المسيح والروح القدس اللاهوت الواحد والقوة الواحدة ارحمني أنا الخاطئ وبأحكام تعلم بها خلصني أنا عبدك غير المستحق فإنك مبارك إلى دهر الداهرين آمين هلموا لنسجد ونركع للمسيح هلموا لنسجد ونركع للمسيح ملكنا وإلهنا هلموا لنسجد ونركع للمسيح هذا هو ملكنا وربنا وإلهنا اللهم اصغي إلى معونتي يا رب أسرع إلى إغاثتي ليخزى ويخجل الذين يطلبون نفسي ليرتد إلى الوراء ويخزى الذين يبتغون لي الشر ليعد في الحين خازين القائلون لي نعمة نعمة وليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك يا الله وليقل في كل حين الذين يحبونك خلاصا ليتعظم الرب أما أنا فمسكين وفقير اللهم أعني معيني ومنقذي أنت يا رب فلا تبطئ يا رب استمع صلاتي وأنصت بحقك إلى طلبتي استجب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك فأنه لن يتزكى أمامك كل حي لأن العدو قد اضطهد نفسي وأذل في الأرض حياتي وأجلسني في الظلمات مثل الموت منذ الدهر وأجر علي روحي واضطرب قلبي في داخلي تذكرت الأيام القديمة هذثت في كل أعمالك وتأملت صنائع يديك بسطت يدي إليك ونفسي لك كأرض لا تمطر أسرع فاستجب لي يا رب قد فنيت روحي لا تصرف وجهك عني فأشابه الهابطين في الجب اجعلني في الغداة مستمعا رحمتك فأني عليك توكلت عرفني يا رب الطريق الذي أسلك فيه فأني إليك رفعت نفسي أنقذني من أعدائي يا رب فأني قد لجأت إليك علمني أن أعمل مرضاتك لأنك أنت إلهي روحك الصالح يهديني في أرض مستقيمة من أجل اسمك يا رب تحييني بعدلك تخرج من الحزن نفسي وبرحمتك تستأصل أعدائي وتهلك جميع الذين يحزنون نفسي لأني أنا عبدك المجد لله في العلا وعلى الأرض السلام وفي الناس المسرة نسبحك نباركك نسجد لك نمجدك نشكرك لأجل عظيم جلال مجدك أيها الرب الملك الإله السماوي الآب الضابط الكل أيها الرب الابن الوحيد يسوع المسيح ويا أيها الروح القدس أيها الرب الإله يا حمل الله يا ابن الآب يا رافع خطيئة العالم ارحمنا يا رافع خطايا العالم تقبل تضرعنا أيها الجالس عن يمين الآب وارحمنا لأنك أنت وحدك قدوس أنت وحدك الرب يسوع المسيح في مجد الله الآب آمين في كل يوم أباركك وأسبح اسمك إلى الأبد وإلى أبد الأبد يا رب ملجأ كنت لنا في جيل وجيل أنا قلت يا رب ارحمني واشف نفسي لأني قد أخطأت إليك يا رب إليك لجأت فعلمني أن أعمل رضاك لأنك أنت إلهي لأن من قبلك هي عين الحياة وبنورك نعاين النور أبسط رحمتك على الذين يعرفونك أهلنا يا رب أن نحفظ في هذه الليلة بغير خطيئة مبارك أنت يا رب إله أبائنا ومسبح وممجد اسمك إلى الأبد أمين لتكن يا رب رحمتك علينا كمثل اتكالنا عليك مبارك أنت يا رب علمني وصاياك مبارك أنت يا سيد فهمني حقوقك مبارك أنت يا قدوس أنرني بعدلك يا رب رحمتك إلى الأبد وعن أعمال يديك لا تعرض لك ينبغي المديح لك يليق التسبيح لك يجب المجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين آمين Thank you.
سبحوا الله في قدسيه، سبحوه في فلك قوته، في سبحوه بحسب كثرة عظمته. يا رب القوات كن معنا فإنه ليس لنا إلا سبحوه بالطبل والمصاف، سبحوه بالأوتار وآلة الطراب. يا رب القوات كن معنا فإنه ليس لنا سبحوه بنغمات السنوج، سبحوه بسنوج التهليل، كل نسمة فلتسبح الرب. And
سبحوا الله في قدسيه، سبحوه في فلك قوته. تحت السلم تري.
رب ارحم يا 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 رب ارحم كيري ليسون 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 ارحمنا وخلصنا يا ابن الله الوحيد، يا من في كل وقت وفي كل ساعة في السماء وعلى الأرض مسجود له ممجد، المسيح الإله طويل الأنات الكثير الرحمة الجزيل التحنن، الذي يحب الصديقين ويرحم الخطأ، الداعي الكل إلى الخلاص بموعد الخيرات المنتظر. أنت يا رب تقبل منا في هذه الساعة طلباتنا، سهل حياتنا إلى العمل بوصاياك، قدس أرواحنا، طهر أجسادنا، قوم أفكارنا، نقي نياتنا، نجنا يا الله من كل حزن وشر ووجع، أحطنا بملائكتك القديسين حتى إذا كنا بمعسكرهم محفوظين ومرشدين نصل إلى اتحاد الإيمان وإلى معرفة مجدك الذي لا يدنى منه، فإنك المبارك إلى دهر الداهرين. آمين. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم، المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. يا من هي أكرم من الشيروبيم وأرفع مجدا بغير قياس من السرافيم، التي بغير فساد ولدت كلمة الله وهي حقا والدة الإله، إياك نعظم. بسم الرب بارك يا رب القديس. يترأف الله علينا وليباركنا وليضئ بوجهه علينا ويرحمنا. أيها الرب وسيد حياتي، أعتقني من روح البطالة والفضول وحب الرئاسة والكلام البطال، وأنعم علي أنا عبدك الخاطئ بروح العفة واتضاع الفكر والصبر والمحبة. نعم يا ملكي وإلهي، هب لي أن أعرف ذنوبي وعيوبي وأن لا أدين إخوتي، فإنك المبارك إلى دهر الداهرين. آمين. يا رب ارحم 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 أيتها الفائق قدسها والدة الإله خلصينا. أيتها السيدة الطاهرة العذراء النقية، عروس الله العادمة العيب البريئة من الأدناس، يا من بمولدك المعجز اتحد كلمة الله بالبشر وطبيعة جنسها المكسات أقرنتها مع السماويين، يا رجاء من ليس لهم رجاء سواك وحدك، يا من هي معونة للمحاربين ونصرة مستعدة للمسارعين إليها، يا ملجأ كل المسيحيين، لا ترذليني أنا الخاطئ الأثيم المتدنس بقبيح الأفكار والأقوال والأفعال بجملة دائر والصائر بالعزم الخامل عبداً للذات العمر، لكن بما أنك أم للإله المحب البشر تحنني بتعطف علي أنا المفرط الخاطئ، وتقبلي من شفتي الدنيستين ما أقدمه إليك من الابتهال وبالدالة الوالدية التي لك نحو ابنك ربنا وسيدنا، تهلي إليه لكي يفتح لي جوانح محبته للبشر وتحننه وصلاحه، ويتجاوز عن هفواتي التي تفوق الإحصاء، ويردني إلى التوبة، ويجعلني لوصاياه فاعلاً مختبراً. واحضري عندي دائماً أيتها الرحيمة الشفوقة الوادة الصلاح، أما في هذا العمر الحاضر فبحرارة الشفاعة والمعونة، امنعي عني طوارق المعاندين الرديئة، وأرشديني إلى الخلاص، وأما في وقت خروج نفسي الشقية فتداركيني من حولي، ولقطام مناظر الجن الأشرار أقصي عني بعيداً، وأما في يوم الدينونة الرهيب فنجيني من العقوبات المؤبدة، وأوضحيني وارثاً لشرفي ومجد ابنك وإلهنا الغامض وصفه، الذي أفوز به بواسطتك ونصرتك أيتها الفائقة القداسة، والدة الإله سيدتي، بنعمة ورأفة ابنك الوحيد ربنا وإلهنا ومخلصنا يسوع المسيح، ومحبته للبشر، الذي يليق له كل مجد وإكرام وسجود مع أبيه الذي لا بداءة له وروحه الكلي قدسه الصالح والصانع الحياة الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. آمين. آمين. وأعطنا أيها السيد إذ نحن منطلقون إلى النوم راحة نفس وجسد،
واحفظنا من رقاد الخطيئة المدلهم ومن كل التذاذ شهوات الظلام الليلية. سكن جماح الأهواء، أطفئ سهام الشرير المحمات السائرة علينا بغش. بطل شغب أجسادنا وأرقد كل معقولنا الأرضي الهيولاني، وامنحنا يا الله عقلا ساهرا وفكرا طاهرا وقلبا مستيقظا ونوما خفيفا معتقا من كل تخيل شيطاني، وأنهضنا في وقت الصلاة ثابتين في وصاياك ومالكين على الدوام في ذواتنا ذكر أحكامك، وهب لنا أقوال تماجيدك طول الليل لنسبح ونبارك ونمجد اسمك الكلي الإكرام والعظيم الجلال. أيها الآب والابن والروح القدس، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين، آمين. أيتها المجيد المبارك، قدمي صلاة على ابنك وإلهنا متوسلة إليه لكي يخلص بك نفوسنا. الآب رجائي والابن ملجأي والروح القدس وقائي، أيها الثالوث القدوس المجد لك. عليك وضعت كل رجائي يا والدة الإله، فاحفظيني تحت ستر وقايتك. السلام لجميعكم. لنحن رؤوسنا للرب. لك يا الرب. أيها السيد الرب يسوع المسيح الجزيل التحنن، بشفاعات أمك البريئة من كل عيب وبقوة الصليب الكريم المحيي بطليبات القوات السماوية المكرمة العادمة الأستاذ والنبي الكريم السابق المجيد يوحنا المعمدان والقديسين المشرفين رسل الكل مديحهم وأبائنا الأبرار المتوشحين بالله والنبي إلياس والقديسين الصديقين جدي المسيح الإلهي وكيمة وحنة وجميع القديسين، اجعل طلباتنا مقبولة، استرنا بستر جناحيك، اطرد عنا كل عدو ومحارب، ارحمنا وارحم عالمك، خلص نفوسنا بما أنك وحدك صالح ومحب للبشر. اغفروا لي يا إخوتي من أجل المسيح، لنصلي من أجل سلام كل العالم، من أجل المسيحيين الحسنية العبادة المستقيمية الراي، من أجل أبينا ومتروبوليتنا سلوان، من أجل إخوتنا رؤساء الكهنة والكهنة والشمامسة والرهبان والراهبات وكل أخ لنا في المسيح، لنصلي من أجل خصب الأرض بالثمار، من أجل المسافرين حسنا في البحر والبر والجو، من أجل المرضى والمضنيين والأسرى، من أجل المهجرين والمهاجرين والمتعبين والحزانة، من أجل الفقراء والأيتام والأرامل والسكالة والذين هم في شدة وضيق وألم وخطر واضطهاد وحكم وسبي ومصالحة. لنصلي أيضا من أجل خصب الأرض بالثمار، من أجل خدام هذا الهيكل المقدس، من أجل الشعب المؤمن المستقيم الراي، من أجل الذين يحبوننا والذين يخدموننا، من أجل الذين يبغضوننا والذين يظلموننا، من أجل الذين يعملون الخير، من أجل مجلس رعية هذه الكنيسة، من أجل جوقتها وشبابها وشيبها وأطفالها ونساءها ورجالها وخدام هيكلها وجميع الذين يتواصلون معنا عبر وسائل التواصل الاجتماعي، الذين يؤمون هذه الكنيسة والذين يتغيبون عنها. لنصلي أيضاً من أجل جميع الذين سبق رقادهم من آبائنا وإخوتنا وأخواتنا الموضوعين هاهنا وفي كل مكان، فلنقل من أجلهم يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب ارحم. وأيضاً نطلب من أجل عبيد الله جميع الذين يصلون معنا في هذه الليلة المباركة، من أجل عبيد الله المسؤولين في إذاعة تليلوميار نور سات ومريم تي في والمختصين بهم وجميع الذين يسهرون من أجل أن يقدموا كلمة الله باستقامة ومن أجل أن يحافظوا على روح الوداعة والصلاة في نفوس وقلوب جميع المسيحيين الذين يتوسلون رحمات الله وبركاته، ومن أجل تأييدهم وتوفيقهم في كل أعمالهم ومسيرة حياتهم، لأنك إله رحيم ومحب للبشر، وإليك نرفع المجد مع أبيك الذي لا بد له وروحك الكلي قدس الصالح والصانع الحياة، الآن وكل أوان وإلى دهر الداهرين. أيها المسيح
الصلوات يا بين القديسين أيها الرب يسوع المسيح. إلهنا ارحمنا وخلصنا.